السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي أسرة اتعلم انجلش اونلاين. النهارده معانا بارت 2 من التي ساوندز، الجزء الثاني من اصوات حرف التي. هنكمل مع بعض اصوات حرف التي، والناس اللي ما اتفرجتش على الجزء الاولاني هتلاقيني سايباه في الديسكريبشن تحت في صندوق الوصف، يا ريت تتفرج عليه وترجع لنا عشان تشوف معانا الحلقه دي. نيجي بقى لثالث حاله من حالات حرف التي او ثالث ساوند من اصوات حرف التي، وهو ان انا ما بنطقش التي اصلا. امتى ما انطقش حرف التي؟ في حالتين. نمبر 1 لو التي جت بعد حرف ان، لو التي جت بعد الان مش بنطقها. زي ايه؟ زي هنا كده interview، interview حرف التي هنا جه قبلها ان، فبالتالي مش بينطقوها. طب لو نطقتها غلط؟ لا، لو نطقتها صح. هي مش صامت هنا، الحرف هنا مش سايلنت، بيتنطق عادي، بس الامريكان بيفضلوا ان هم ما ينطقوهوش عشان يبقى سهل في الكلام. اما يقولوا interview بيحسوها صعبه شويه، لكن interview بتبقى سهله وبتساعدهم ان هم يتكلموا بسرعه. فبالتالي لما التي تيجي بعد الان مش بنطقها، زي interview او don't know. يعني ما حد يقولك حاجه فانت عايز تقول ما اعرفش، هتقول له I don't know، مش هتقول له I don't know، لا بتبقى صعبه شويه، فبالتالي مش بينطقوها I don't know. فعندي هنا don't know التي جت بعد حرف الان فما اتنطقتش I don't know. طيب دي كده نمبر 1، لو التي جت بعد الان مش بينطقوها. زي انترنت برضو، الانترنت مش بيقولوا انترنت، بيبقوا اسهل بالنسبه لهم عشان يتكلموا بسرعه بيقولوا انترنت. ده نمبر 1. نمبر 2 التي لما تيجي between two consonants، لما التي تيجي بين حرفين ساكنين ما انطقهمش. اي حرف غير الفايف فاولز بتوعنا، الخمس حروف المتحركه بتوعنا، اي حرف تاني بيبقى كونستنت، بيبقى ساكن. فلما التي تيجي بين ساكنين، سواء حرفين ساكنين او صوتين ساكنين، في الحاله دي ما بنطقش التي. زي ايه؟ عندي هنا exactly هنا ما قالوش exactly. طب لو ما قلت exactly غلط؟ لا مش غلط، بس هم بينطقوها ايه؟ هم عشان ينطقوا بسرعه ما بيجيبوهاش في النطق معاهم. فالتي هنا جت بتوين السي والال، فهنا ما نطقناهاش exactly. التي جت بين سي وال، والسي والال هنا حروف كونسونانت ساكنه. عندي كمان هنا مش شرط ان التي تبقى في نفس الكلمه، ممكن تيجي بين ساكنين في نهايه كلمه والكلمه اللي بعدها بادئه بساكن عادي جدا، برضو مش بنطقها. زي just said لان هما بيربطوا الكلام ببعضه. واللي متابع معايا الفاست انجلش او سلسله الانجليش السريع عشان نتكلم بسرعه زي الاجانب، هيلاحظ ان احنا بناخد ازاي نربط الكلام مع بعضه. فهم هنا التي جت between اس and اس، فهي جت هنا بين حرفين ساكنين، مش شرط جوه الكلمه، ممكن مع نهايه كلمه وبدايه كلمه تانية، جت بين الاس والاس، فبالتالي مش هنطقها، فهنقول just said، مش هنقول just said، لا just said. يبقى امتى التي ما انطقهاش؟ لو جت بعد الان ولو جت بين حرفين ساكنين. يلا بينا بقى على الفورث كيس او الحاله الرابعه من اصوات حرف التي. نيجي بقى للفورث ساوند اللي هو الصوت الرابع من اصوات حرف التي، وهو ايه؟ والله هو بننطقها نقف عليها كده ما نكملهاش. وده امتى؟ ده في 2 كيسز، في حالتين. نمبر 1 لو التي جه بعدها فاول ساوند وبعدين حرف الان، يعني صوت فاول وبعدين حرف الان، فاللي هو بننطقه ازاي؟ بننطقه ان مش ان بس، لا يعني فاول مع الان، فبيتنطق في الصوت بيجي ان، اللي هو الان ساوند. زي ايه؟ زي بقن. عندي هنا التي جه بعدها او ان، الاو ده فاول ساوند وبعدين الان، فالاو مع الان بننطقها ازاي؟ ان الصوت على بعضه ان بقن. فبالتالي ما دام نطقت بعد التي صوت الان يبقى التي ما انطقهاش، انطقها فهتبقى بقن. عندي هنا كمان التي جه بعدها اي ان، والاي ان هنا برضو بنطقها بصوت ان، فبقت important. عندي كمان mountain اللي هو الجبل، fountain اللي هي النافوره، وهكذا. يبقى حرف التي لو جه بعديه ان ساوند، يعني صوت بنطقه ان، انطقها دي اول حاجه. طب تاني حاجه ايه؟ لو جت between vowel and consonant، يعني جت بين حرف vowel متحرك وحرف consonant ساكن، بغض النظر انهي بيجي قبل انهي، يعني ممكن يجي قبلها
فاول وبعدها كونسونانت، والعكس ممكن يجي قبلها كونسونانت وبعدها فاول، اي حاجه من الاثنين. المهم ان التي تيجي بين حرف ساكن او صوت ساكن وصوت متحرك. في الحاله دي لو التي جت بين متحرك وساكن تنطقها ومش شرط برضو تكون في كلمه واحده، ممكن تكون بين كلمتين في نهايه كلمه مع بدايه كلمه تانية. زي ايه؟ زي هنا outside outside outside، هنا التي جت بتوين اليو واليو ده ساوند فاول، وهنا الاس الساوند ده هنا كونسونانت ساكن، فبالتالي هتبقى outside outside. هنا بقى جت مع كلمتين، جت في نهايه كلمه وقبلها صوت فاول، وجت الكلمه اللي بعدها بادئه بصوت كونسونانت، فبرضه جت between consonant and vowel، فهنا هتتنطق فبقت about that about that about that. يبقى التي امتى انطق؟ لو جه بعدها صوت الان ان ساوند زي button، او لو جت between consonant and vowel sound، بين متحرك وبين ساكن، فبالتالي هنطقها فاضل صوت واحد بس لحرف التي هنقوله دلوقتي. نيجي بقى ل the last sound، الصوت الاخير من التي ساوندز، وهو اللي انا بقف عليه. يعني بنطق التي اقفل بقي كده واضغط على لساني وما افتحش تاني. هقول ايه؟ هات. قفلت لساني ما طلعتش الهواء، هات. لو طلعت الهواء كده تبقى تي ترو. زي فاكت، طلعت الهواء، لا انا ما افتحش بقي، اقفله واسكت. هقول ايه؟ هقول هات، ما فتحتوش تاني، هات. لكن لو قلت هات يبقى كده ايه؟ كده طلعت هوا معاها فبقت ترو. لا انا عايزه اقفل بقي ما افتحوش تاني. هات هات، بقف على التي. فا فا فا، ما افتحش بقي تاني. سات سات، ما افتحش بقي تاني. وبس خلاص، ده كده كان اخر ساوند من التي ساوندز. اتمنى ان هي تكون بقت سهله جدا بالنسبه لكم وما تلخبطوش فيها تاني، وما ننساش نشير الفيديو ونشترك في القناه ونعمل لايك.